اقول لك على حاجه حلوه، لو عايز تعرف اللي معاك بنت اصول ولا لا، في كام حاجه كده تبين لك ده. لو لقيتها مش بتطلب منك طلبات كتير، سواء في التجهيز، سواء بقى ان انت تجيب لها ماركه معينه غاليه، نفسها في حاجه غاليه قوي فتقعد تلح عليك وتضغط عليك عشان تجيبها لها، لا، تبقى مراعيه ظروفك وعارفه ان الظروف معاك ملطشه، فبالتالي ما تضغطش عليها. تاني حاجه انها بترضى بقليلها وبتفرح بيه، مش بترضى بيه بس. يعني فكره ان انت لو جبت لها هديه بسيطه او جبت لها حاجه بسيطه عشان تفرحها وتسعدها، او مثلا خروجه ايا كان، المهم ايه، حاجه مش غاليه او حاجه عاديه، هي بتفرح بيها وبتقدرها وبتقدر اللي انت عايز تسعدها. تالت حاجه ودي الاهم بالنسبه لي، انها بتساندك وبتدعم هدفك. يعني مثلا لو انت حلمك ان انت توصل لحاجه معينه، عايز تفتح مشروع، عايز تسافر، عايز وظيفه معينه، ايا كان الهدف والحلم اللي انت عايز توصل له، تلاقيها دايما بتدعمك وبتفكر معاك وتديك حلول وقت ما انت مضغوط، تسمعك وتخفف عنك. اما بقى مش تلاقيها بقى حلقالك ومش شاغله بالها باي حاجه، والدنيا جميله وسايباك تولع وتشوف انت بقى ايه، نجحت ما نجحتش، ولعت، مش فارقه معاها. قول لي بقى رايك في التعليقات، تتفق معايا ولا لا؟ سلامه محترم.